السلام عليكم. سلام يا بكر، ازيك؟ جايب لك شغل، الناس دي كلها عايزه رنات. ازيك يا ميمي؟ اهلا اهلا. وعليك ازيك يا ميمي؟ اهلا اهلا، اتفضلوا اتفضلوا. ده انا جايب كوليكشن جديد عجبكم قوي. انا برن على ذوقك الله يخليك. عينيا. على واحدة ونص كده. ماشي يا ريس. خد يا عم، نزلت لهم احلى رنات. صباح الفل. مية مية. ادي التاني. صباح الجمال. وادي التالت. صباح العسل. قشطة عليك. ميرسي يا بطل. يلا رجالة. كريم ميمي. شكرا. خليعة. خليعة. مية مية. اخر خلاعة. يومين كده وفي رنات جديدة. ولا ميمي، لقيت الشهادة بتاعتك؟ اه لقيتها. دي دوختني على ما لقيتها. امسك ده. ماشي. ايوه. هو انت عايزها في ايه؟ اذا كنت انا مش عايزها. بتوع الاصلاح الزراعي عايزين عشان يكملوا الورق عشان يستلم الارض. امسك دي. هات دي. عظيم. كده نقدر نستلم الارض. انا غلطان ان انا لقيتها. احنا مش هنخلص من الموضوع ده. يا ابو ميمي، عشان تبقى عارف انا مش همشي في مشوار الزراعه ده. ها؟ ها؟ هيعمل نفسه مش سامع بقى. مش احسن من الكمبيوتر الخربان بتاعك ده؟ دلوقتي بقى خربان. نسيت لما كنت بتاخد رنات ببلاش. ها؟ هتحرجني يعني ولا ايه؟ شكلك ايه بس وبتاع؟ وايه اللي انت ماسك في ايدك ده؟ انت بتقطع بسبوسه. بسبوسه؟ انت عارف حاجه؟ انت رايح فين وسايبني؟ مش بتكلم معاك. مش هغسل ايديا من الطينه؟ ايه فيلم الارض اللي انت عايش فيه ده؟ بالسهل كده اغسل ايديا من الطينه؟ شقه خطر عليك. استنى اما املك الطريق يا ابو ميمي. خش. واد يا مأمن انت. بس بقى. هلا برنس. كله تمام. امنت الحمام؟ كله تمام والصابون في مكانه، بس خد بالك لحسن مراوغ شويه الصابون. مراوغ؟ اه. وانطقني. يا بابا افهمني بس، انا احب اتفرج على الزرع انما ما بحبش الزرع. ها؟ ها؟ ايه؟ مش عاجبك يا بابا؟ تحب اقول لك يا خالو؟ طب الارض دي يعني انا اعمل فيها ايه؟ ده انا دافع فيها دم قلبي. دي ارض في الصحراء، مين مجنون هيروح يزرع في الصحراء؟ طب اقول لك حاجه، انقلها مصر وانا اروح. تاني مصر؟ تاني مصر؟ هتعمل ايه في مصر؟ هتشتغل ايه وهتقعد فين؟ هقعد في اي حته وهشتغل اي حاجه. يا حاجة انا طموحي اكبر بكتير قوي من ان انا اقعد هنا. انا عايز اعدي البوابات. الارض دي انا بعت عشانها العربيه، كنت خلاص هسدد اخر قسط وهسجل. ايه بعت النص نقل ده؟ انت كنت بتحبها اكتر مني. ده انا بعتها عشان خاطرك انت. وبعتها لمين؟ بعتها للحاج اسماعيل خذل المزرعه بتاعته. طب خلاص محلوله، روح اتجوز بتمنها بقى. مش هما اخد تمنها الاول؟ هو انت بعتها سلف ولا ايه؟ الحاج اسماعيل قال له اصبر عليا لحد ما ابيع المحصول. يا بابا ده الفلوس اللي عند اسماعيل دي قد الفلوس اللي في البنك المركزي كله. فين ده بس لما تشوف الحنفيه المركزيه دي ما بتنزلش ميه ليه؟ ما انا قفلتها. وقفلتها ليه؟ انا عامله دوشه ومش سامعك. افتح الميه على. حاضر حاضر اهو. خد بالك ميه سخنه. ميه سخنه. ولا سخنه ولا عادي، كنت تلكك يا ابو ميمي. مش هتقدر تغمض عينيك.